نذير بالحاج، أسرع ظهير أيسر لعب في المنتخب الجزائري، من أساطير المنتخب. شو كيفاش يجري، شوف الإنهاء تاعو، الله الله، والسرعة تاعو تساعده في الإنهاء. شو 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 كي يقلع، اروح انت والحق. شوف الحاج كي يقلع كي ماركي. وهنايا واحد من اهم اهدافه مع المنتخب contre رواندا اللي يشفالو، يا ما تجازوا بالخف. شو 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 والله غير بالحاج مستوى عالمي. شو مهارة مع السرعة، شو شو في النيات. شوف هنا contre البارسا ثاني، شو شو السرعة، شو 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 يجري fusil صاروخ، الله يبارك. مستوى هنا contre مصر في القاهرة، شو شو السرعة، شو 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 كي يقلع، ارواح انت وشدو. هناكم ما خرجت ديك شوية خرجت لل touche. وهنا شو المهارات مع السرعة، السرعة تاعو كانت تساعده باش يخليه يدير دي المهارات العالية. شو هنا شو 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 طق، اروح اروح بالسرعة، بالسرعة يجري، بالسرعة يديك تعوم. شو هنا شو شو سرعة ومهارة وفنيات عالية. بي شو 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 ويجبدك لعندو، اروح تروح يخلطك كما يلزم الحال. هاي الهضرة، شو السرعة هنايا، سرعة خيالية راني نقول لك، ما عندوش منافس في السرعة. هذا أسرع لاعب بالك لعب في المنتخب كاع، قول أسرع لاعب. شو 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 كيفاش يقلع ويدير لك هجمة مرتدة كيما يحب الخاطر، من قلبه يلعب. رحت ماركي، روح رحت ماركي. ايه شو هنا contre مصر، ايه في البليدة، ذكريات ياه. شو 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 العرضيات الثانية، عنده عرضيات الله الله. وحتى هنا في المراوغات والله غير يراوغ الله يبارك. مستوى بالحاج، كانت عنده نزعة هجومية خارقة للعادة. شو كيفاش يدير ثنائية، شو هنا السرعة الخيالية كيفاش تخليه طب يسبق المدافعين ويدير عرضية ولا في الأحلام. بصح المهاجم ما كانش مليح هنايا. وهنا contre مصر، شو شو مرمدهم. شو شو السرعة، شو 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 العرضية قريب تسجلت هنا. شو هنا contre مصر ثاني، مهارات فنيات، با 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 لاعب في المستوى، وكان يعرف كيفاش يتمركز. شو هنا التمركز تاعو، شو العرضية هنا، هو نقطة قوته العرضيات مع السرعة، ظهير أيسر متكامل. شو شو الهدف هنا سجلناه، هدف مهم. وهنا contre مصر ثاني عرضية بفراس غزال بال direct. ها شو العرضية، شو ميليمترية في الراس. اوه العرضيات تاعو ثاني ديك اليامات يا ما تشبين، تحس هذوك les matchs وحدهم يامات يا. شو العرضية، شو جيل 2010 الذهبي. وهنايا هذا الهدف شكون يشفالو؟ غير القدامى les anciens. وش رايكم؟ يستاهل احسن ظهير ايسر لعب في المنتخب الجزائري.